كنتاهلوا كاس العالم كنخرجوا على برا، كنخرجوا ال Coupe d'Afrique كنخرجوا على برا. وواحد حماق في حالي جا في 2022 قال لهم ولا درتو 100 نقدروا نديو، وبداو كيتيقوا فيها من الصغار حتى الكاس عرب. دابا ما كاينش شي مغربي اللي غيقول لك خصنا نديو كاس افريقيا ولا نديو حتى كاس العالم. ولا كنت رجعتي 50 سنين قبل ولا 4 سنين، والله باش ما نزيد شويه، كاين شي وحدين قبل مني. غنقول 22، نقول شي مغربي بغيتي تدي Coupe du monde غيقول لك راك حماق مسكي. دابا كيامنوا كي خصك دي Coupe du monde، خصك دي Coupe d'Afrique. دخلنا في واحد l'ère اخرى، بحال اللي كنت كنقول le nouveau Maroc، كنجيو خصنا نربحو. ولا حطينا غير 1% في هادشي، في هاد الكره، الحمد لله. دابا la pression ماشي la pression، حنا بغينا نكونوا في هذا المستوى باش حنا اللي بديناها وبغينا نزيدوها ماشي نكملوها. مورا la Coupe d'Afrique مازال كاينين Coupe du monde بين 2030، وبغينا المغرب ماشي يكون غير شي accident، خصو يبقى في هذا المستوى. وهي هذه المغرب جديد اللي بغينا في اي، ماشي غير في الكره، في اي حاجه. شفتي ولا خرجتي في المغرب، الحمد لله، Sa Majesté الله ينصرو اللي دار في هاد البلاد، كيفاش بنا هاد البلاد، شنو حتى هاد la motivation تاع حنا نخدموا باش نكونوا في مستوى. هي هادي.